أهلا بيكم. تخيل إن تاريخ مصر تمت كتابته بأيدي عدوك، فهل عدوك سيكتب الأحداث صحيحة ويذكر إنجازات الحضارة المصرية القديمة وما توصلت له من علوم وتكنولوجيا متطورة؟ أثناء الاحتلال الفرنسي والبريطاني لمصر تم نهب وسرقة مئات الملايين من القطع الأثرية والمومياوات ونبش المقابر والمعابد التي تحتوي على الكثير من المعارف العلمية لقدماء المصريين. في عام 1880 جاء إلى مصر يهودي يحمل الجنسية الإنجليزية واسمه ويليام ماثيو فليندرز بيتري. أصدقائه وصفوه بأنه شخص غريب الأطوار. بدأ بالحفر والتنقيب في منطقة الأهرامات بالجيزة. بعدها في عام 1892 اشتغل أستاذ في علم المصريات بجامعة لندن. أطلقوا عليه مؤسس المنهج العلمي في دراسة الآثار المصرية، وادعى أن الحضارة المصرية القديمة يقدر عمرها ب5000 عام فقط. وحصل على لقب آخر، هو مؤسس علم المصريات، وله متحف باسم بتري يضم أكثر من 80,000 قطعة أثرية مصرية وسودانية. تعتبر من أكبر المجموعات الأثرية المصرية الموجودة خارج مصر، ومعظمها استولى عليها وسرقها بعد التنقيب عن الآثار المصرية في مقابر هوارة وتل العمارنة ومدينة إخناتون وهرم ميدوم ومعبد أبيدوس. مات واتدفن في القدس في مقبرة جبل صهيون. تخيلوا إن هذا الشخص ويليام فليندرز بيتري له العديد من الكتب عن مصر وتاريخها، زي كتاب تاريخ مصر وكتاب ما قبل التاريخ في مصر وكتاب ديانة مصر القديمة. أما كتاب الحياة الاجتماعية في مصر القديمة اتكلم فيه عن نشأة المجتمع المصري وإدارة البلاد والتشييد والدفاع، إلى جانب ترجمة العديد من البرديات المصرية. فهل نثق في تاريخ تمت كتابته بأيدي يهودية؟ ومثال آخر هو عالم في علم اللغويات اسمه كارل ليبسيوس، ألماني الجنسية، اتخصص في علم المصريات وانتقل إلى باريس ودرس كتاب شامبليون عن قواعد اللغة المصرية بعد فك رموز حجر رشيد باللغة الهيروغليفية. ووضع ليبسيوس حروف لاتينية من اختراعه لتدوين الحروف الهيروغليفية المصرية، فأطلقوا عليه لقب مؤسس علم الإيجيبتولوجي، أول من قرأ رموز حجر رشيد بطريقة صحيحة. وجاء ليبسيوس إلى مصر على رأس العديد من البعثات للتنقيب في معابد الكرنك ووادي الملوك ومدينة هابو ومعبد الرامسيوم، واستولى على 1500 قطعة أثرية وضعت في المتحف المصري في برلين بألمانيا. وهو اللي اخترع اسم كتاب الموتى، المكتوب فيه النصوص الجنائزية ومجموعة الترانيم للمصري القديم وتصور الحياة بعد الموت. والاسم الصحيح للكتاب هو كتاب الخروج إلى النور أو كتاب التوحيد. ثم قام بنشر مجموعة من نصوص كتاب الموتى. لم تتوقف عمليات تزييف تاريخ مصر، بل امتدت لسرقة علوم مصر القديمة، عندما قام اليهودي الإنجليزي يعقوب مورجان أو جي بي مورجان سليل عائلة روتشيلد الخزرية بسرقة أسرار العلوم القديمة من مقابر ملوك مصر، وتسريبها بعد ذلك للعالم نيكولا تسلا مخترع الكهرباء، الذي استفاد من علوم الطاقة والكهرباء الخاصة بالأهرامات. وعندما أراد تسلا أن يوفر الكهرباء أو الطاقة الحرة بالمجان لكل البشر في العالم، تخلص منه جي بي مورجان حتى لا يكشف أسرار الطاقة الكهربية. عالم الآثار هاورد كارتر، اللص الذي سرق قطعة ذهبية من مقبرة الملك توت عنخ آمون بحسب موقع صحيفة الجارديان، ووصفته مجلة دير شبيجل الألمانية بمهرب الآثار. وكان لديه صور وثائقية لمقبرة الملك توت عنخ آمون المكتشفة عام 1922، وقام بتحريفها مدعيا بأن المقبرة تعرضت للسرقة قبل اكتشافها لخداع هيئة الآثار المصرية. اكتشاف مقبرة الملك توت عنخ آمون تعرض كل من دخلها لأول مرة إلى أعراض الإصابة بالإشعاع الذري، وتوفى بسبب الإصابة به المكتشف البريطاني اللص هاورد كارتر وكل أعضاء البعثة الذين سرقوا كل ما فيها من مواد أثرية، من بينها أسرار النووي المصري، وادعوا بالكذب مصطلح لعنة الفراعنة.
واكتشاف مقبرة الملك المصري أبسماتيك أدى إلى سرقة علماء اليهود علوم قدماء المصريين النووية القديمة. ثم ادعى كل من أينشتاين وأوبنهايمر أنهم توصلوا لأسرار صناعة القنبلة النووية واستطاعوا اختراعها. في عام 1961 جاءت بعثة روسية عسكرية إلى صحراء الجيزة في مصر، نفذتها المخابرات السوفيتية الKGB تحت اسم مشروع إيزيس. الهدف المعلن كان دراسة إمكانية استخدام تكنولوجيا الحضارة المصرية القديمة في تطبيقات عسكرية حديثة تستفيد منها مصر وروسيا في إطار تعاون استراتيجي. لكن السبب الحقيقي اللي كان ورا مجيء البعثة دي هو إن 2 من البدو المصريين اللي كانوا عايشين قريب من المنطقة دي عثروا على مقبرة سرية في الجيزة، وبعدها بوقت قصير أصيبوا بأعراض تشبه التعرض لأشعة نووية، واللي بيأكد إن المقبرة دي كانت بتحتوي على مواد مشعة نووية. إن أفراد البعثة كانوا لابسين ملابس واقية من الإشعاع النووي، وقاموا بنقل 5 صناديق ومومياء وتابوت و8 عينات لرموز الكتابة الهيروغليفية. بعد كده تمكن العلماء من تحديد عمر المومياء اللي كانت داخل المقبرة وقدروها ب12,000 عام، وإن الحضارة المصرية قد يصل عمرها إلى 26,000 عام. حتى رموز مصر لم تسلم من السرقة، فرمز الهرم تم سرقته ووضعه على عملة الدولار، وأوهمونا في كتب التاريخ بأن الهرم مقبرة، بينما هو مرصد فلكي ومصدر للطاقة الكهرومغناطيسية فائقة التقنية ومتعددة الاستخدامات. وعين حورس التي ترمز إلى الإله الواحد الأحد الذي لا يغفل ولا ينام سرقوها ونسبوها إلى الماسونية والدجال المنتظر. زيفوا التاريخ وادعوا إن الحضارة المصرية القديمة متعددة الآلهة، ولكنها في الحقيقة هي صفات ورموز وأسماء الإله الواحد الأحد، الله الذي خلق نفسه بنفسه. فجاء في كتاب التوحيد الذي أسماه العلماء اليهود كتاب الموتى نص في أحد متونه بيقول: في البدء كان الظلام والعماء والسكون، ولا شيء سوى المحيط، ومن باطن هذا المحيط المظلم خلق الله نفسه بنفسه، وخرج ليفيض النور والحركة على الوجود. وكان أول ما خلق هم جنود ملائكة التكوين 8، خلقهم من أنفاسه ليكونوا حملة عرشه فوق الماء، والعرش كان هو التاسوع لهؤلاء 8 المقدسين. ومن بردية تحوت وأناشيد الملك المصري إخناتون نص بيقول: في البدء كانت الكلمة، والكلمة مصدرها الإله، إله واحد هو كل شيء كان، وكل شيء كائن، وكل شيء سيكون. محال على من يفنى أن يكشف النقاب عن سر ما لا يفنى. عرشه في السماء وظله على الأرض، فوق المحسوسات ومحيط بكل شيء، موجود بغير ولادة، أبدي بلا موت. وبردية تصف الإله الواحد يقول النص: هو في مخلوقاته وهو يعلو عليها جميعا، هو يرى ببصره كل شيء ولا تراه الأبصار، ويسمع كل همسة ولا تدركه الأسماع. وصلاة تقول: أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وشهادة من نصوص كتاب التوحيد تمثل اعترافات الإنسان إذا وقف أمام ربه يوم القيامة. نص بيقول: السلام عليك أيها الإله الأعظم، إله الحق، لقد جئتك يا إلهي خاضعا لأشهد جلالك، جئتك يا إلهي متحليا بالحق متخليا عن الباطل، فلم أظلم أحدا، ولم أسلك سبيل الضالين، ولم أحنس في يمين، ولم تضلني الشهوة فتمتد عيني لزوجة أحد من رحمي، ولم تمتد يدي لمال غيري، لم أكن كاذبا، ولم أكن لك عصيا، ولم أسعى في الإيقاع بعبد عند سيده، إلى غير ذلك من النصوص التي تتوافق مع القرآن الكريم. الحقيقة التاريخية إن أعداء مصر هم من كتبوا تاريخها القديم وزيفوا الحقائق من بداية الاستعمار الفرنسي ثم البريطاني، وعلمائهم اليهود من أمثال تسلا وأينشتاين وأوبنهايمر استفادوا من الأسرار العلمية المسروقة من علوم قدماء المصريين،
وادعوا إنها من مخترعاتهم في محاولة لإخفاء إن الحضارة المصرية القديمة امتلكت وسائل تكنولوجيا فائقة بما فيها النووي بتطبيقاتها السلمية والعسكرية، إلى جانب علوم الفلك والهندسة والطب والزراعة ووسائل الانتقال الجوية. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.